يبقى عرفنا نواه الاشاره وحطينا كيفيه الحركه. إن واحد الله حركة دائمة، الصمد لا يأكل، اثنين أول الأزواج يؤدوا للتناسل، ده نايم ده صاحي شغالين، ده شوف بقوا ينزلوا للدود ياكلوا رزق من القحط اللي احنا فيه. وثلاثة المثلث زوجين الرق زي ذرة النار أهم شغالين في مقياس الذرة، يشكلوا الماء والتراب والنار من خلال الحرارة يحمل هذه النواة الرياح. أربعة توصل مدار النجم، تعود لنا الحديد يكتمل خمسة من خلال الحركة الكيميائية دي. المشوار ده ادانا مقياس له ان احنا نقدر نعمله الآن، ادانا المواقيت بايدينا احنا ولا نحطه في قول الامر مع حوادث كونيه بتمر خلف ادراج الرياح، عبر ادراج الرياح كده، واحد ما بيقدرش يشوف حاجه ما يقولش علشان ما يبقاش متحمل وزر ما خدتش بالسبب ليه وقلت القرينه. يبقى سيبنا نواه الاشار وعرفنا ازاي هي حركيه، بنيجي اللي تشكل لنا الميمنه والعشر حسنات وحركيه ازاي، وازاي الارقام حركيه، الواحد حركي ازاي من السبع ومنهم الواحد، وبعدين جه ثلاثه زوجين ذره النار، واربعه الذره بتلتصق بها الاخرى، بتبدا بقى وكنتم ازواجا ثلاثه تتكتل الى ان تصل الى مقياس ترجع للارض وتتفرك وتعود تاني لحد ما توصل الى اقل جزيء في عالم الذره، تعرج عبر لواقح الرياح الى مدار النجم حتى يعود منها الحديد، لانها اتطحنت بقانون والعصر مظبوط وعرجت. في ناس واعيه بتحرق وتعمل كده عشان فاهمه، والذين يمشون على الارض هوى. فالموضوع قائم على التدبر، وفرض علي اذكر، اي التذكير. فهنا نواه الاشار اكتملت، قلنا ازاي الحركه في قانون الارقام، واحد حركي ازاي، اثنين حركيه ازاي باول الازواج، والليل والنهار حركيه اهو شغاله ديمومه، ثلاثه هما المثلث اللي ادى لله اللي هيؤدي لله، ولذلك 1 2 3 هو المقياس للعروج والدرك. أربعة التورث ما هو علمي ومش هكمل، ادي 10 كاملة تسمى نواة الإشارة، تسكن في رقم واحد بشكل 10 أن بها 10 كاملة، وهذا يسمى فلق ظل. لسه ما جاش جنبه حاجة، هنجيب له كمان هنا 9 أرقام 9 أحرف حتى يكون عليها 19 نواة العشر. وندور على التسعات هنا، في بقى تسعات متشابهات كتير قوي، حتى ناحية الأحرف اللي سميناها دي والأسماء دي إيه إن اسم واحد مع الرقم ده يكفي الأمة كلها. أنا أيضا هنا وجدنا عندما دخلنا حتى نتعرف على ما يسمى قانون الأحرف، لابد أن نتدبر الأحرف. عندما تدبرنا الأرقام وجدنا أن رقم واحد ما نقدرش نعده منه، لأنه بداية مؤدية إلى اللا نهاية، بها ما سألت نوع ذرتك إيه، لأن واحد يشكل نواة، أنت العنصر اللي هتؤدي إلى نشرها لشعوب القبائل، من خلفك آية بقى عملك اللي أنت جبته. إيه هلال المثلث ولا إيه؟ يبقى هذا 10 كاملة تكمن في واحد، ووجدنا له 11 ووجدنا كيفية حركته، ووصلنا للثمانية اللي هي بتسعة، والتسعة اللي هي هتسعة من التسعة اللي عرفنا نظامه، و10 بقى آدى الواحد الصفا والمروة رايح عروج ودرك، حتى تعني فيها عروج ودرك، والذرة تدور حول الكعبة، يبقى ده رقم 10 نواة الإشارة كامل. يبقى ده 10 المفروض ليها يذكر لهذا الواحد اللي استلمناه واستخلفنا ربنا في اللي يسمى ظل ذي 3 شعب، وقال لك أنا عندك من خلال القرآن وقسطاسك اللي هتقوله هيترجم لي الرياح ما قلت ويعرض لك في برهة، وإلى أن تنتهي إنك أنت لما تيجي يوم الفصل
الذرة عن زوجين، الروح والنفس. الروح اللي هي العمل بتاع سعادتك درجته كام من 10 وتدخل، والنفس اللي هي هتنعم، والجسد اللي هو ده لابد أن نتركه هنا يخلعنا عليه. ده ودي نتدبر الذرة حتى نعي ما يكمن داخل المجرة. بنجد أن في قانون الأحرف أول ما بنبدأ قرآن نيات، ما هي نوايا. عندما تصدق النية مع الله يثبتك بالقول الثابت القائم على علم، يشكل قوانين وطريق يمشي عليه من خلفك الضالين اللي زيك، لأن أنت ضال وجيت كقرين تعلمني يعملها علشان ما يزعل مني حد. إذا بنفعل فأنا بنفعل على نفسي، لأن إذا تطاول علي حد يبقى عشان ما فهمش، يبقى وجب إنه يفهم. هو ده الموضوع. فبنفعل على نفسي. لماذا غبائي إني أرى الآن في أدراج الرياح مثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر؟ ينقصني بس التدبر، أسحب على طول من أدراج الرياح وأطلع على طول، لأنه هيبقى لك مرئي كأنك ترى، بل بالعلم سترى له دلالات مجهرية وتسمى ذرية بمقاييس ذرية بقانون جمع ذرة مؤدية إلى مجرة كونية، وهذه الذرة مقياس رقم 1 المكمل لل99، حتى تعي أنك عندما تحصيهم دخلت الجنة، لأنك بذلك الرقم المئوي ارتقيت إلى عليين وليس بعليون. عليين ادالك لها ميقاتها 100,000 عام مما تعود. فهنا بنجد في بداية الأحرف أعوذ بالله من بداية القرآن، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أنا شرحتها، ولكن أنا بذكر هنا من خلال وضع 9 مع نواة الإشارة علشان تعي 19 اللي أنجبت مثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، من خلال ما هو واقع. وإنه لواقع يسكن لواقح، تسمى أدراج الرياح، ومرقمة عندما تريد شيء بأمر إن أراد لك من خلال سؤالك القائم على علم هتسحب إيه من أدراج الرياح وتؤدي إلى نور للأمة، فلك عرش الرحمن أهو مليان علم. انهل يا سيدي. مش هنقول كتاب أنا طبقته كده وكتبت فيه كلمتين وحرفتهم وخاف حد يشوفهم، لا، ده هو قرآن عظيم. فبنرى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الألف يشكل لنا الظل القائم على 3 شعب. هنا وجد لنا كده المثلث ظاهر عشان الزوجة الأب والأم وما بينهما المثلث اللي جم منه هيطلعوا منه زوجين الرتق زائد ذرة النار. الروح تشكل الأب علشان يعرف إلى أين يروح ويذهب، والنفس اللي تشكل لك الثمر والأنوثة اللي بتخانقك في عملك ومش لاقية دور ألف بيت هتطلع رؤساء جمهورية ووزراء. إيه ده ابن فلان في الدنيا ده، لا ربته ليه طلعت رئيس، طلعت وزير، ما قعدتش مكانه على الكرسي وسابته جعان زي ما هو جعان، لأن اختل التوازن. المثلث تاه بيني، البنت زي الولد ما يشكي مالة عدد، فعلا زي الولد، ولكن وضع لنا مقاييس نمشي بيها تسمى مثلث حرم. يبقى أنا أبقى 6 بيت في البيت، أنجب رئيس وأنجب مين وأبوه مين، وزير يؤتمن، أقعد في بيتي في أمان. الأمان له مفتاح يسمى بالمثلث. تعي المثلث تنجب كما أنجبت الأرض، نحن وخير ما حملت الأرض والسماوات أنبيائها ومرسلين. فبنجد الألف هنا
يشكل لنا الظل. هو له هنا مسمى، الواحد هو الله خالق الظل، بيبدأ من الأزواج. هنا جمع هذه الأزواج في هذا المثلث اللي هيكون لنا مقياس من أول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، عشان الألف تعني الظل اللي هو يشكل السبعة المسلمة وبينهم السبعة أيام، والعين عين الرؤية، رؤية الأنبياء لهذا الظل، وشرحه لنا وتوضيحه وتقنينه من خلال القرآن. يبقى أدى الألف وأدى العين. عندما نرى بقى الألف يبقى شفنا القرآن، وعندما علمنا بقانون العين، العين رؤية الأنبياء، هنا نقف في وادي العقول اللي من نفس المادة جه منها ديناصورات. إلى هنا نبدأ وننهي بالماء، وخلقنا من الماء كل شيء حي. وكما ذكرت الحيوانات بتتكلم عربي، والجن بيتكلم عربي، والعفريت بيتكلم عربي، وكل حاجة بتتكلم عربي. وهنطير لك أهل الغاب باللغة العربية المثلثين، علشان أنا زعلان منك عن الله، علشان بتقول لي أنا مش فاهم. يعني هوضع لك دستور علشان تبقى فاهم، اسمه دستور الفهم القائم على 19. عندك علم 19 تدير منظومة كونية وانت نايم مشلول، تستغل النفس والفكر في التجارة مع الله. فهنا الأع والماء هنتكلم فيما بينهما، لأن ده خلاص أدى القرآن يقرأ يشكل لنا كتاب الظل، والعين الأنبياء. إحنا الشعوب والقبائل بقى اللي هنبدأ من هنا. هنبدأ بإيه؟ ما احنا قلنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، خلاص عرفنا الآن أعوذ. هتعوذ قلنا العين إيه؟ الزال ميقات، تدينا شكل الهلال الراء وعليها الذرة اكتمل زال. الواو حركية، لأن كل الأحرف حركية والأرقام حركية، ولكن اعلم كيفية حركتها حتى تتفاعل معها وتجسدها من خلال العناصر الكونية القائمة على لا تفنى الطاقة ولا تستحدث منها. فلن تنشئ هذه المقاييس العلمية إلا من خلال هذا المقياس المسمى بالمثلث القائم على 19. ومنهم وجدنا ما هو واقع وما هو في أبراج الرياح اللي يحرك منظومة كونية في عالم البيزنس وعالم الكوثر في كل المجالات. ولكن تدبر ماذا تسمع، وتدبر أنك عندما تتكبر هتلاقيني في أفاك هنا وهناك بقانون الكاف. كاف هنا تنهي بهناك، هنا بتنهي به دايرة مغلقة لا مفر إلا بميقات، والميقات معلوم 76 فوق 70، وهناك تنتهي بالكاف حتى تعين لها مقياس. هنا كاف متكون كينون تعمل بالدفع الذاتي القائم على الدفع الرباعي، شفط أرض ضغط القمر حريق الشمس فرقعة فرقعة شكمان النجم. شوف بقى احنا مثلثنا على الفرقعة مش 1 3 4 2 التقسيمة الفنية الهندسية الميكانيكية، لا ده هي 1 2 3 روح نفس جسم. عشان انت اللي ميزك بالمثلث، لانك المفتاح يا مفتاح. ازاي انت ما تدبرتش في نفسك انك انت المفتاح؟ امال جاي تفتح لمين؟ لاهلك اللي وراك واللي سبقوك من خلال معلموك اجتهد هات جديد علشان يصيبهم هذا المجد. يبقى نبحث اين المدد؟ قال لك يمكث في الارض ما تبص للسماء يبقى انت بدات قرايه بقى انت كده. فهنا الالف عرفناه، العين عرفناها،
الواو تشكل الشعوب والقبائل بقى اللي هتدور حول هذه الدائرة المغلقة بشكل هلال كده. يديك شكل الواو، نواة الذرة بيلف حواليها الميقات، يبقى ده أعود. أدي الواو. الواو تدينا شكل الهلال، والدائرة المغلقة تدينا نواة الذرة وهلال ميقاتها واو. ولذلك تسمى في قانون الأحرف والأرقام واو قسم وتعريف وانتساب. واو قسم بتؤدي إلى تعريف ومؤدية إلى انتساب. وضحت أنا المثلث ده. ارجع بس كده برها ووقف وقفة مع الله 5 دقايق. يبقى عرفنا الواو الدائرة المغلقة، ويجوب من خلالها نشوف المنظر ده في الكعبة. الكعبة تشكل حواليها الدائرة. لما تقول لي مربعة أقول لك لا، في حجر إسماعيل عاملين له هلال عشان ما نقعدش نتكعبل في بعض. يطلع من ورا المثلث يخبط في ايه ده انت ما بتشوفش، لا عمل لك هلال عشان يشكل لك هنا الميكنة، عشان تعرف الواحد رايح جاي صفا ومروة. وهنا الدائرة المغلقة اللي هي نواة الذرة الصفر اللي اتنشأ منه اللي بيدور ده اللي بيتكلم بلسان. عرفنا الواو ازاي ميقات واكتمل نواة الذرة، أي نواة الذرة ارتقت على الميقات. ازاي؟ الواو اللواحة بقى، ما هي أصلها لواحة. لما تراها كده، تراها لما تشوفها كده هتلاقيها كده لفها في كل الاتجاهات، هتلاقي لكل اتجاه حركة وفكرة ومعلومة وعلم يكمن في نفس هذا الطريق وفي هذا المسلك المؤدي إلى اللانهاية في هذه الذرة، وهو حرف واحد. يبقى عرفنا معنى أعوذ إيه بقى؟ بالله. علشان هنا بتبدأ بصفر بدال. ما احنا عرفنا بقى الألف فيه إيه والعين إيه وإحنا إيه وبنشتغل في إيه. هنا واو وهناك واو، وكلهم في فلك يسبحون، وكلهم في شغل فاكهين، وفي مقاييس لا نصب وفي هنا نصب. وبشر الصابرين. ويا أخي تقوى الله في المصطلح